اهلا وسهلا، مرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو درتو غير هكاك وصافي. واش شفتوا شنو طرا مع شيماء اللي ملقبه بمولات الضحكة اللي كنا كنعرفوها في التيك توك؟ انا في الاول ملي كلشي كان كيهضر عليها بانه هاد الزواج ديالها راه متفقين، راه متفقين باش تشهروا، وهي واخده الفلوس منه رغم انه ماشي هذاك اللي لاباس عليه. وبزاف الناس كيهضروا في القصص ديالهم. البارح دارت live وقالت فيه كلشي اللي كان مخبينا باش كنشوفوا بانه حياتهم في السوشيال ميديا كلها تمثيل، ما كيبينوش لك الحقيقة، يعني كيبينوا لك داكشي اللي هما باغيين. قالت بانه ملي تزوجات به داك العرس اللي كانوا تيقولوا عرس اسطوري ولا داكشي، واخا انه ماشي عرس اسطوري باش نكونوا متفقين، هي اللي كانت دارتو، هي اللي خلصات فيه كلشي، هو ما عطي حتى ريال. وايضا قالت بانه كان كيضربها وكيهينها كل نهار، رغم انهم كنا كنشوفوهم في اللايفات ضاحكين لاعبين وهي كتشكر فيه، كتقول بانه ما كيخليها تخلص حتى ريال، حيت في الفيديو اللي كان محطوط بانه هو ما كانش حداها، ومع ذلك قالت عمرو ما خلاها تخلص شي ريال، يعني كلشي كيخلصو هوايا، ومعيش هذيك السعادة ومعيشه في الرفاهية، ويعني هو الراجل المناسب ليها. ولكن في ال live ديال البارح قالت بانه لا، ضحك عليا، خدا ليا فلوسي، الله ياخذ فيه الحق، وبانه داعياه ورافع عليه طلاق. داكشي كامل كذوب. السيد كان كيعنفها، كان كيحتقرها لدرجة انه كان كيصورها ملي كتكون ناعسه وكيصيفطها لصحابو في الجروبات، ومع ذلك كانت كتغمض عيني على هادشي ومكمله. وقالت بانه تزوج بها غير على قبل الشهرة ديالتها، وعلى قبل ديك البلاصة اللي واصله لها هيايا، وعلى قبل باش انه يدير جمهور في حالها ويبدا يدير الاشهارات ويضرب الفلوس. وهادشي فعلا اللي قالوه كاع الناس اللي كانوا كيخرجوا تيقولوا ليها شيماء ما تغريش، راه هذاك راه ما مزيانش، ها اللي كيدير وها اللي كيدير وها اللي كيدير، وكاع الناس في السوشيال ميديا حضروها منه. وهي مع ذلك كانت قالت بانه لا، راه هو كيبغيني وانتم غير غيرانين مني. ولكن الحقيقة اللي عاشها من بعد الزواج كانت اللي هي حقيقة صراحة لا كانت بصح وماشي fake داكشي اللي كتقول، راه هي حقيقة مؤلمة. وكتجيني انا شيماء اللي هي نيه بزاف واللي جاي يديرها بها، يعني خاصها تكون اللي هي وحده قوية وتكون عارفه شنو هنا قدام. دابا اللي قرب منها راه غادا تصحابو على قبل المشاهدات وداكشي، واصلا كاع دوك الصحابات اللي دارين بها وكاع داكشي غير على قبل حيت هي مشهورة ومعروفة وداكشي. نتوما شنو كتقولوا؟ واش هادشي اللي قالته بصح ولا غا كذوب ولا غا متفقين؟ انا ما بقيت عارفه والو. المهم كتمشي عنده هو يا اللايفات ديالو. انا عمرني ما تفرجت في هاد اللايفات، ولكن الصراحة كنشوف الناس كيهضروا عليهم وديما كيطلع ليا هو في التيك توك. ملي كنمشي ندخل كيبان ليا live ديالو كندخل، تيبقى يعطيك الدلائل ولا، وقال لهم اليوم هي كدوي معايا وطلبت مني السماح وقالت بانها ما بغاش تطلق مني. كتجي تهضر معاها امها، عاوتاني هو يا دار ليها اتهامات اللي هو خاصين فيه، قال لك راه هي كتعرف خليجي هو اللي كيصرف عليها وباغا امها تزوجها به، وعلاش ما مجوجاش بالخليجي نهار الاول قبل ما تزوج بك انت؟ وقالت بانه شيماء امها ما كانتش باغا هاد اشرف لانها كانت عارفه انه باغي غيستغلو على قبل المشاهدات وما كيعطيها حتى ريال. وهاد الطريقة اللي كان تيقول بانه ما عندوش فلوس كاش وعنده فلوس غير في ال compte تيك توك باش كيصيفط بها دوك السبوعه وداك الشيء، دي هي اللي مبغاش تفهم ليا الصراحة. عنده الفلوس ولكن عنده فلوس غير في الاسود وداكشي، يعني ما عندوش فلوس هكاك virtuel في يديه. الا كنتو فهمتوا شي حاجة فهموني معاكم وهادشي اللي كاين.